ناري رجاوة نيضوا قيامة في تطوان ورونوها بالشغب مع المخزن، والجامعة قالت ما غادي تعقل على حتى شي واحد، كلشي غيمشي فيها. كمل معايا الفيديو حتى الاخر باش تفهم كلشي، وما تنساش تقول لي انت رجاوي ولا ودادي ولا تطواني ولا شي فرقة اخرى. قول لي هادشي في التعليقات وخلي معك واحد قلب متابع على الفيديو. clique لهنا متابعة بالرجولة ما خسر والو. كما عارفين ان اليوم كانت مباراة المغرب التطواني ضد الرجاء البيضاوي، المباراة سالت بالتعادل 1-1، ولكن المشكلة ان الشغب ما كانش في الملعب. جماهير التطوانية والرجاوية كانوا خوت وتبادلوا التحية مع بعضياتهم وقالوا حنا خاوه خاوه وما بيناتنا عداوة وحنا خوت تفرقنا غير الموت. ولكن قبل المباراة ترونت صراحة، بعض الجماهير الرجاويه مشات باش تقطع ال ticket وما جبراتش ال ticket، كلشي تسالى. وفي ديك الساعة المخزن حضر في الملعب، ولكن رجاوه رونوها بالحجر، كلشي كيشير وكيرون، الدنيا ترونت صراحة. ما نقدرش نوريكم اللقطات باش ما يطيرش هذا الفيديو، ولكن صراحة صطفي كتكتكو والله العظيم. داكشي ديال العصور الوسطى هذا ما كيعقل على هذا، ضرب فيا نضرب فيك. هادشي صراحة ما خصناش نشوفوه في الملاعب اي والله، حيت هادشي.